وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا फिर से وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا फिर से وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم फिर से وإذا خلوا إلى شياطينهم ज़ेर ज़बर का ख्याल रखें फिर से पढ़ें وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم معكم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا फिर से وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون إنما نحن مستهزئون फिर से قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون مستهزئون मुस्तहज़िऊन नहीं है मुस्तहज़िऊन जी इस हमजा को मार्क करें मुस्तहज़िऊन الله يستهزئ